السلام عليكم، معكم يوسف اللوزة رئيس جمعية السلام الرياضية العييدة. اليوم بغينا نوريكم جمال الحداد اللي صايبنا عنده العربة ديال البارات ديال كرة القدم اللي تيلعبوا بهم الوليدات ديال جمعية السلام الرياضية العييدة. واجيو تشوفوا معنا كيفاش غادي يقوم جمال الحداد بهاد المهمة هادي، وتبارك الله عليكم وتابعونا وشكرا. واللي بغى ينخرط في جمعية السلام الرياضية العيدة مرحبا به، 06 42 84 05 15، هذا هو الرقم ديال الجمعية. هنايا جبنا الشعب الجمال وقطعوه على العبار اللي عطيناه، يعني باش يصايب الفوكادر اللي غادي يكون فيه الروايد، يعني غادي نصايبوا العربة اللي غادي تحط عليها البارات اللي غادي نبقاو نحولوهم ان شاء الله من المكان ديالهم للملعب ديال الاطفال جمعية السلام الرياضية العيده، باش يترينيو في واحد الحلة وتكون مزيان ويكونوا البارات في واحد المستوى. هذا هو الرقم ديال جمال الحداد، احسن حداد كاين في مازا وتيتعامل في الثمن وتيصايب الجودة. جمال الحداد خدام معنا بنيتو كما تتشوفوا دابا، قرب يسالي الكادر ان شاء الله. ها هما الروايد اللي غادي نديروا للعربه ديالنا. هاد العربة هادي بغينا نصايبوها على وديت باش نبقاو نهزو بها البارات، حيت كاينين في واحد البلاصة بعيدة وخصهم يتنقلوا لواحد البلاصة ديال الملعب النخيل اللي كاين تيتواجد في العيايده في قطاع القدس المازا العيايده، باش الدراري يكونوا لاعبين في واحد المستوى رائع. ملي تيكونوا برات في المستوى يعني حتى الدراري تيلعبوا في واحد المستوى اللي رائع بزاف. كما تتشوفوا جمال قريب يكمل السودي ديال الروايد ان شاء الله. وباش تشوفوا معنا كيفاش غادي تكون هاد العربة وكيفاش غادي تكون في واحد المستوى اللي رائع بزاف، بقاو معنا حتى نشوفوا كاملين كيفاش غادي تولي هاد العربة ان شاء الله. اللي غادي تهز البارات، تحية الجمال. تبارك الله على الجمال، تيركب الرويضه الثالثة. ما يعطيكش جوج طروفه ياك؟ لا. جديدة اللي غادي تشكل ياك يا جماعة. كما تتشوفوا جمال سودا الرويد، هما الرويد خدام فيهم، غادي يكونوا في واحد المستوى رائع وما تخيلوش ان شاء الله كيفاش غادي تولي هاد العربة هادي. ها هي العربة ديالنا وجدات، وكما تتشوفوا دابا تنديروا لها واحد الصباغه من الفوق خفيفة باش ما غاديش تصدى لينا ان شاء الله، وباش تصبر لينا ودينا واحد المدة اللي كبيرة بزاف. وكما تتشوفوا اللاعب ديال جمعية السلام الرياضية العيده السي يحيى حتى هو تيقوم بواحد النشاط وتيعاوننا، تبارك الله عليه وتنشكروه بزاف على المجهودات اللي تيدير. تبارك الله على يحيى. يحيى شنو تدير دابا؟ غادي نحكوا البارات باش نصبغوهم ان شاء الله. يحيى من جمعية السلام الرياضية العيايدة. جمال الصباغه غادا هي هذيك، قولوا جمال. المهم هو تبان البار ياك. فين وصلتي؟ غادي مزيان. هذا لاعب الكرة وليد فريق اللوزة، قطع الله يدير الخير. جمال تبارك الله عليك، البرام ديالنا كملات. اللهم بارك، شي نهار تبارك الله. كي جاتك البرة جمال؟ زوينة تبارك الله، اللهم بارك. البرات ديالنا هما البرات ديالنا كيفاش صبغناهم دابا وكيفاش ولاو. ها الجديد ان شاء الله، البرة صبغناها بالبيض ولات مزيانه. هادو البرات ديال mini-foot 3 مترو على 2 مترو في العلو، البرات الاصلية اللي تيكونوا في الملعب وفي القاعة. هاد الحديدة هادي درنا تقويصه اللور باش تهز الشبكة، باش تجي دايرة، باش ما تبقاش الشبكة هابطة. وعاد عندها السنينات فين شتلوها، هادو اصلا كنا صايبناهم العام الاخر. عندها حتى في اللور وعندها حتى على وديت الا بغينا نديرو ليهم كروشي. جمال السودور حدا يوسف اللوزه manager وفاعل جمعاوي، ولاصق حداهم واحد الدري ما عرفتوش اش كيدير. السيحيا مساعد ال manager، لاعب الكره ومساعد ال manager ومساعد المدرب. شكرا لكم بزاف حيت تابعتونا وتابعتوا هذا الفيديو كامل. مرحبا بكم في جمعية السلام الرياضية العيده، الرئيس يوسف اللوزه، ومرحبا بكم. حنا كنتمناو الوليدات كاملين يجيو نخرطوا في جمعية السلام الرياضية العيده، ونكونوا يد وحده، ونوصلوا ان شاء الله ونحققوا الاهداف للاطفال ديال الاحياء الشعبية. وتبارك الله عليكم وشكرا بزاف. بالبرات ولاو في مستوى رائع بزاف بزاف، صايبنا لهم الرويض ديالهم باش نبقاو نديهم حتى لل terrain، يعني ماشي مشكل، يعني نديروا واحد المجهود اللي مزيان. وتبارك الله كما تتشوفوا ها البرات ديالنا تصبغوا ولاو مزيانين، وعاودنا سوديناهم ولاو في مستوى رائع. وشوفوا كيفاش درنا لهم الروايد، يعني ولاو في واحد المستوى رائع بزاف بزاف.